Regardez, regardez, j'ai plus de صفورية. J'ai plus de صفورية. نقول لكم انا surprise، راني نهضر بالحماس، راني متحمسه tellement كيفاش يبيض السنان. Franchement, c'est un truc de dingue. ماما شافتني، خويا شافني، ils étaient choqués. قالوا لي non, c'est pas possible. هاد le produit هاوليك. Le produit تاع Lanbena. En fait, c'est quoi؟ C'est Teeth Whitening Essence. Un produit انا personnellement عجبني وراهو en promotion. En gros, c'est une lotion pour blanchir les dents. فيه blanchiment dentaire، يبيض الاسنان هكذا، يبيض الاسنان. دوك نزيد نوريه لكم مليح تشوفوا كيفاش داير. هدايا تدو قطره منه، قطره واحده، تجيبو coton-tige ديروا لها هكايا هكذا هكا، قطره هكا، ومن بعد تيتيليزيوها هنايا هنا هكا، كل سنه مده دقيقه واحده. خطره واحده في 15 يوم تيتيليزيوه، صدقوني راح سنانكم كيفاش يبيضوا، كيفاش ينحي لكم هذوك les taches القهوه تاع لاتاي، هذوك les taches المتراكمين عندنا تاع سنوات وهما هنايا، هذيك الكحوليه اللي كاينه بين السنان. انا نقول لكم انا surprise، راني نهضر بالحماس، راني متحمسه tellement كيفاش يبيض السنان.